بسم الله، السلام عليكم. في الفيديو اللي فات كان الفيديو الاخر ديال متريد الفراياج. كملنا المتريد الفراياج ديالنا. اول لا كونتيتي اللي عندنا 2342.56 كيلو ديال الفراياج. كنا حسبنا المتريد ديال البيتون و لي زوطخ ارتيكل، كنا ديال تيراسمون بيتون اي ريسوناج في الفونداسيون و في الريتشوسي. دونك اليوم غادي نديرو ان ريكاب ديال لي كونتيتي، كيتسمى ان ريكاب. بون عندنا غادي نجمعو هاد البيتون هنا في الفونداسيون، عندنا تيراسمون، عندنا البيتون ديال الفونداسيون، عندنا لي ريسوناج، عندنا البيتون ديال الريتشوسي هو البيتون والبلانشي غادي والفراياج غادي نجمعوه في ان ريكاب متري. الريكاب ديال المتري ها هو انا خدمته هنا درتو. الريكاب حتى هو كيكون يعني كنخليو هاد لي ديمونسيون هادو كنخليوه وكنديرو لي كونتيتي بارسيال و توتال. بعض المرات كنديرو هنا مثلا كيكون عندنا دي باتيون بزاف ولا شي حاجه كنحتاجو هاد لي كولون هادي ديال ديمونسيون كنخليوها وكنديرو ريكاب. يعني لا في ديال المتري هادي كنديرو لي كونتيتي بارسيال توتال. انا عندي توتال هي يعني البارسيال ما غادي نبدل فيها والو، كتبقى هي. دونك الاول هي الفي يعني هي التيراسمون زدتها 5%، حيت يعني المتري اللي حسبت ديطايي، ولكن في لا رياليتي كنزيدها اون ماجوراسيون باش كنبقى في يعني في ما كنديباسيش لي كونتيتي ديالي وما كان يوقع ليش مشكل في ليكزيكسيون. البيتون تا هو زدت فيه 5%. هو يعني الكونتيتي ديال البيتون اللي حسبت هنا في المتري اللي حسبنا جميع انا 13 و 13 في الفونداسيون وزدتها 5%. كضرب هاد يعني كنجمعو هادي ديال هاد البيتون اللي عندنا، هاد لي كونتيتي كامله ديال لي بوتر اللي دار بلان دار كومبريسيون و الفونداسيون سمال و دالاج اكسيتيرا، كنجمعهم وكنضربهم في 1.5 باش كنزيدو ديك 5% ديال الماجوراسيون. دونك هذا هو الريكاب. زدت 5% في البيتون عطاتني 27.55. زدت 5% في الفراياج كانت عندي 200 و 2000 كنا حسبنا 2342 يعني 2 طن. زدتها 5% عطاتني 2459. هي هادي يعني البلانشي 6+4 بلونجي 6+4 ما زدتهاش 5% حيت يعني ما فيهاش يعني لي زامبريفي ولا شي حاجه. يعني داكش لا سيرفاس اللي كنحسبوها هي اللي كتكون، ما عندناش فين نغلطوا في الحساب. دونك 64 متر كاري. دابا غادي نديرو درنا الريكاب، درنا المتري ديالنا، دزنا درنا الريكاب ديالنا يعني جمعنا لي كونتيتي باش ما يبقاش هذاك لي ديتاي. حيدنا لي ديتاي كيكون غير في المتري. درنا دابا الريكاب ديالنا غير لي كونتيتي. هاد لي كونتيتي هادي دابا غادي نديروها بوردو دي بري ديتاي استيماتيف. فوالا بوردو دي بري كيكون فيه غير الكونتيتي، كيكون عندنا ديزينياسيون يعني النومبر دي زارتيكل اللي يعني كيكون هاد لي نومبر دي زارتيكل نفسهم كيكونوا في سي بي اس. يعني كيكون عندنا النومبر دي زارتيكل، هنا ديزينياسيون ديال لي بروجي يعني لي زارتيكل، السميه ديال لي زارتيكل، هنا لونيتي ديالو، هنا لا كونتيتي، وهنا البري يونيتير بور شاك يونيتي، وهنا البري توتال. يعني البري توتال ايت ايكال الكونتيتي في البري يونيتير. دابا عندنا فويون مترونشي غادي نجيبو هادوك لي كونتيتي اللي عندنا في الريكاب. فوالا كوبيهم نحطهم في لي كونتيتي هنا. فوالا هما لي كونتيتي. دونك البري يونيتير غادي ندير هنا 40 درهم. هنا غادي ندير
فوالا كيتحسب ليا حتى عندي هنا. دابا نوريكم لا فورمول بلاش. لا فورمول اللي هي هادي كنديرو هاد كونتيتي فوا البري يونيتير، فوالا البري كنهبطها للجميع. وهنا عندي البيتو ارمي ندير ليه 11 درهم. وهنا لارماتور بور بيتو ارمي، لا هنا البيتو ارمي غادي ندير ليه 1100 درهم. هنا ندير ليه 11 درهم. لوغدي غادي ندير ليه 150 درهم باغ متر كاري. فوالا وهادي هي لا صوم، هي 68,000 درهم و 459. دونك هنا هذا تي تي سي يعني اوف تاكس، والتي تي سي غادي هاد المونطون نضربوه في 1.20. هذا التفي ديال 20%. هاد المونطون فوا 1.2. هي كترجع عندنا 82,151 درهم. دونك هذا هو البوردورو ديتاي استيماتيف، يعني البوردورو. هذا هو البوردورو. في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي ندير لكم الدوفي، ولكن غادي نخدمو يعني الدوفي كيفاش غادي نديرو في واحد المدة اللي قصيرة، وغادي نتبازاو على المتري اون غاسيون، ماشي بهاد المتري اللي حسبنا دابا واللي خدينا فيه وقت طويل. مثلا كنت هدر لكم على هاد القضية، غادي نحسبو يعني على باز ديال لا سيرفاس ديال البروجي ديالنا، ديال الباتيمون ديالنا، على باز ديال متر كوفرت ديال الباتيمون. غادي نحسبو لي كونتيتي ديال البيطون، ديال لارماتور اكسيتيرا، على باز ديال لي راسيون. وغادي نديرو ان دوفي اللي غادي نبروبوزيوه على الميتر دوفراج ولا شي واحد اللي باغي يكونستروير ان باتيمون ولا اون فيلا ولا اكسيتيرا. دونك ان شاء الله الفيديو الجاي غادي نشوفوا هادشي افيك لي بري اكسيتيرا. ما تنساوش ديروا جيم ودعمونا ان شاء الله. اذا كانوا كيعجبكم لي فيديو كتستافدوا منهم. من هنا لتما السلام عليكم.